بنات، بزاف ديال البنات دخلوا عندي وبقاو فيا. دخلوا عندي: اختي، بغيت شي حاجة نغلاض، وانا راه كنقرا وفي la fac وهادي وهادي، وما عنديش باش نشري اللحسه. اختي، كاينين اللي عيالات على قد الحال وكتقول لي: اختي، والله الا بغيت نسافر وما عنديش باش ناخذ اللحسه. اختي، الله يستر عليك، شي حاجة رخيصه، شي حاجة. وحده cliente عندي وعزيزه عليا، في الحقيقة عزيزه عليا، قطعت اللحسه دابا شهر ونص، قالت لي وباقا، قالت لي شاده الوزن ديالي هو هذاك، ولكن راه غادي نسافروا من وراء العيد، وعندي، قالت لي، عرس ديال شي عائلة وهذا، وخفت لا نضعف. ما غتضعفي ما حتى شي حاجه، وغنعطيك اللحسه من عندي، اللحسه من عندي تكملي بها اختي. ومنين تبداي تقطعي، الا بغيتي تبداي تقطعي، قطعي تدريجيا باش تبقاي شاده في الوزن ديالك هو هذاك. المهم هذه راه درتها لك مفاجاه، قلتها لك هنا في الفيديو. ان شاء الله جي عندي غدا من وراء المغرب حدا الجامع، راه غنعطيها لك فابور من عندي، تستاهلي لانك تبارك الله. زائد حبيبتي، البنات اللي كيقولوا لي راه سميتو راه ما عندناش وهذا وهذا، ها انتم راه ساهله، تاخذي لي اختي هادو بجوج، الله يعمرها دار ورخاص، وخلطي ليا، جيبي الفانيد وخلطيه ليا مع ال sirop وبداي تشربي ليا معلقه وحده في النهار، صافي، وكولي ليا وشربي ليا وعرقيها وهانكي ناضيه. غديري غير 5 الحبات بالحساب من الكينه، ديريهم هنايا في ال sirop، 5 الحبات بالحساب ديريهم في ال sirop وبقاي شربي ليا مغيطيه في النهار، صافي، وتاكلي وتشربي وتنعسي مزيان وكل شيء وتعرقيها ليا. هاد الشيء حبيبتي يكذب عليك الكذاب، رخاص في الثمن وزوينين، راه غادي تغلاضي وتقادي. صافي، احنا متفقين، تيكونوا عندك الفلوس اختي وجي خذي اللحسه ديال وردة الجنوب، زوينه، صحية ما شاء الله. المهم البنات، عندي هذا ال commande هذا غادي نخرجو دابا، وعندي هذه ديال فقر الدم غادي نديها لواحد السيدة حتى هي. المهم غادا دابا خارجه نوصل هاد les commandes هذا. هذه ديال فقر الدم، اقسم بالله البنات الا راه ما شاء الله كتحسي بالطاقه. فقر الدم قولي ليه بالسلامه، كتولي تاكلي مزيان وكترتاحي وكتنعسي وكيولي النعاس ديالك منظم، وراه اختي فقر الدم ما يبقاش. البارح واحد السيد كيتقدم من عندي، هما جوج البارح اللي عيطوا ليا وانا في العرس، جوج دراري عيطوا ليا وانا خدامه البارح، والله العظيم الا حتى جيت من الخدمة عاد مشيت وصلت ليهم la commande. واحد فيه بومزوي وواحد فيه فقر الدم. والله يا اختي الا قال لي: الله يسهل عليك، راه وليت حاس براسي مزيان، الحمد لله. الله يشافي جميع المرضى يا مولانا، والله يقدرني اختي على خدمتي. والبنات راه على تقليدي، الا كنخدم بثقه، انا راه كنتقلد بها، كنخدم باخلاص وبجد، واخا كنعيا واخا هذا، ولكن راه الحمد لله كنلقى الدعاوي ديال الخير، اللهم لك الحمد. شوفوا البنات اللي كيقولوا لي لبسي الكسوه، شوفوا العجاج كي داير عندنا، الجو كي داير. ما غاديش يقدر. لا ايوا، ولكن حطني بداك. لا لا لا، حطني لهي عندها هي نيشان. شوفوا البنات، جيت حدا الصالون حدا سعاد ولا نقول ندخل نقاد حجباني. شوفوا الفرق بين هذا وبين هذا. شوفوا اختي، ما قاستش ليا ديك الخويه اللي عندي هنا، حقيقة هي اللي كتصرع ليا حجباني. زيدي. بصحتك الزين. الله يحفظك. البنات اللي غيسولوني على سعاد راكم عارفينها، حدا الجامع المسجد الكبير، حدا الكوميساريه القصاريه ديال زين العابدين، راه هي اللي كتصرع اختي ليا الحجبان. شوفوا البنات، شوفوا كي ولاو، راه ما كاين لا فلتر لا والو. ها شوفوا كي ولاو فني. ودابا غادي تصبغهم ليا. شوفوا الصباغه كيفاش كديرها واعرة البنات والله العظيم. هي عند من كنصبغ حجبانه وهي في من كنتيق، راكم شايفين الفيديوهات ديالي. شوفوا البنات، شوفوا الصباغه، شفتوا؟ بلاتي غادي نمسحها ونوريكم ان شاء الله. عرفتي راه ما شاء الله بلا ما. نشكرها، هي تبارك الله اصلا معروفه.